السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم متابعي قناة ليفان على الورشان. معكم هلوب خالد، واليوم سأريك كيف تتعلم قيادة الدراجة النارية في أسرع وقت وبأأمن الطرق. وسأقسم هذا الفيديو لجزء نظري فيه بعض النصائح مع تسمية بعض أجزاء الدراجة النارية المهمة، وجزء تطبيقي فيه تقنيات تسهل لك تعلم سياقة الدراجة النارية. وبعد هذا فلننطلق. الجزء النظري. أولا وقبل كل شيء يجب أن ترتدي الخوذة، وخاصة في أيام التدريب الأولى، فبعض الدراسات أظهرت أن غالبية حوادث الدراجات النارية جاءت من أناس لم يعتادوا بعد على دراجاتهم، وهذا على فرض أنهم أصلا يجيدون القيادة في المقام الأول، فما بالك بمن هو مبتدئ أساسا. ثانيا، تعلم في مكان فارغ خالي من العوائق والمركبات والأفراد. لماذا؟ لكي لا يكون همك الوحيد هو السير وتجنب الاصطدام في شيء ما. لدينا المقود وهو للتوجيه، وفيه مقبضان: المقبض الأيمن وهو للمكابح الأمامية، والأيسر هو للقابض أو الكلاتش أو الأمبرياج. وللوهلة الأولى قد يخيل إليك، خاصة إن كنت قد قدت دراجة هوائية وأنت صغير، أن المكابح الأولى لا فائدة منها وخطيرة، ولكن لعلمك في السرعات الكبرى وحين الكبح الوزن ينتقل إلى العجلة الأولى، وحين ترتكز قوة الكبح في الأمام تصبح المكابح الأمامية صمام الأمان إذا استعملت بطريقة صحيحة. أما بالنسبة للقابض فوظيفته فك العجلة عن المحرك أو ربطها. نكمل. لدينا من عند الرجل اليمنى المكابح الخلفية، ومن عند الرجل اليسرى مبدل السرعات أو مبدل غيرات السرعة. بالنسبة لليفان فالغيرات كالتالي: N 1 2 3 4 5، وأن ترمز إلى الحيادي. أما الهوجينج وأغلب الدراجات التي تعتمد البروتوكول العالمي فإنه لدينا 1 N 2 3 4 5، وتبعد 1 عن N بنصف درجة، وتبعد 2 عن N نصف درجة، أما الباقي فهي درجة درجة درجة. اسأل عن غيرات دراجتك النارية الخاصة. الآن الجزء التطبيقي. قبل البدء، إذا كنت قد قدت دراجة هوائية في صغرك فستكون الدراجة النارية أسهل لديك لأنك اعتدت على مسألة التوازن، وإذا كنت تستطيع قيادة السيارة فقيادة دراجة نارية ستكون أسهل أيضا لأنك تعلم مبادئ عمل المركبة، وإذا فعلت الاثنين فسيكون الأمر كشرب مويهة كما نقول في الدارجة. أما إذا لم تعتد لا ذا ولا ذاك فسيكون الأمر متوسط الصعوبة ولكنه ليس مستحيل. نبدأ بأول تمرين، وهو أن تحاول أن تجعل المحرك يضرب في حوالي 4000 ضربة في الدقيقة. حاول أن تحوز مهارة تثبيته في هذا المجال. التمرين الثاني هو أن تمسك القابض ثم تضغط على مغير السرعات لإدخال الغيار الأول، ثم الإفلات ببطء حتى إذا تشعر بالحركة تتوقف، ثم أعد ذلك من جديد. عندما تتعلم هذين الأمرين سوف تقوم بالمزج كالتالي: الإمساك بالقابض، التغيير إلى الغيار الأول بالضغط على مبدل غيرات السرعة، وأنت ممسك على القابض زود السرعة ل4000 ضربة كما تعلمت سابقا. والآن أفلت ببطء القابض، وحين تشعر بتحرك الدراجة ابدأ بتزويد الوقود أيضا، وبمجرد أن تفلت القابض تماما زود الوقود وأمسك القابض مرة أخرى قبل انخفاض ضربات المحرك. والآن لديك زخم حركة كافي لتمسك القابض مرة أخرى وتغير إلى الغيار الثاني، ثم تفلت وتسر بهذا الغيار، وذلك لتلافي السير بالغيار الأول حيث السير بسرعة بطيئة يعرضك للسقوط، والغيار الأول معلوم أنه حساس لدواسة الوقود لأنه قوي. الآن بعد تمرينك لعدة مرات للانطلاق لا تنسى أن الفشل شيء عادي، استمر فقط. انتقل للتمرين الأخير، وهذا الذي يمنح دماغك القدرة على معرفة وزن وثقل الدراجة، وهذا التمرين هو بالسير متموجا يمنة ويسرى، روحة وجية، وهكذا دواليك.
في الأخير، إذا كنت تجيد قيادة الدراجة النارية ولديك نصيحة للمتعلمين ترى أنني قد غفلت عن ذكرها، شاركها معنا في التعليقات كي يستفيد بقية المتعلمين. وإن أعجبك الفيديو لا تنسى الضغط على لايك والاشتراك وتفعيل الجرس ليصلك جديدنا. وشكرا جزيلا على المشاهدة.